مرحبا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة في بنا تيفي. الوصفة تاع اليوم هي ريد فيلفت كيك. سي كوا لو ريد فيلفت كيك؟ سي ان غاتو تجي لا كولور تاعو بون ديجا سي امريكان، لا كولور تاعو تجي انتر لو روج و لو غرونا، راح يكون عندها ايفي شباب. دونك نبدا بلي زانغريديون. بالكاس، دونك جيبوا كاس وقيسوا به. عندي كاس وربع فارينه، 3 أرباع سكر، 3 أرباع دونك لو 3 كار زيت، نص كاس زبده، عندي شويه خل، عندي شويه كاكاو. لو كاكاو هو اللي حيخلي الحمر يجي شويه غامق، دونك ما على باليش على حندير لا كونتيتي تاع الكاكاو، نشوف على حساب لو كولورون. اذا كان قوي ندير بزاف الكاكاو. عندي تاني شويه خميره ولا بيكربونات، وعندي الملح. بور لا كريم اللي راح نديرها في الوسط نسحق جبن طازج. هنا عندي 500 غرام. كما قلت لكم في الحلقات اللي فاتوا، بور شاك 100 غرام ندير مغرفه كبيره تاع السكر غلاس. عندي لا فاني وعندي شويه زبده. الوغ لا كونتيتي تاع الزبده ماشي محدده، كيما تحبوا. انا عندي كونتيتي صغيره باش نرجع لا كريم شويه اونكتيوز. دونك نبدا بلا بريباراسيون تاع لو غاتو. سي تري فاسيل، تحطوا كاع لي زانغريديون سيك كيف كيف و لي زانغريديون ليكيد كيف كيف. الوغ نبدا بالكولورون ديجا باش يذوب مع الخل. ندير له شويه خل، انفيرون 1 كوياره كافي هكذا، نخلط ندوب هذاك الكولورون في الخل. دو بريفيرونس استعملوا الكولورون اونجيل، هو اللي مليح. مي سي با غاف، تقدروا ديروا نيمبورط كال كولورون ليكيد جيل، هذا اون بودر. سي تستعملوا تاني كولورون دو بون كاليتي باش تجيكم الغوش شباب، وما ديروش كميه كبيره قد ما يكون ماشي افيكاس، راح تكثروا الكميه تاع الكولورون. دوكا ندير الزيت، لو 3 كار تاع كاس زبده، والسكر، ونخلطهم كاع كيف كيف، وندير تاني شويه ملح. دوكا بداو بالعقل باش ما تطرشوش روحكم. دوكا نزيد الحبه بيض، الوغ البيض كسروه في طبسي وحده ومن بعد حطوه، ما ديروش كيما انا. نخلط لي زانغريديون ساك كاع كيف كيف، اللي هما فارينه، كاكاو و لا ليفور شيميك ولا البيكربونات. فوالا راهي تخلطوا لي زانغريديون ليكيد مع الزبده. دوكا ندير لي زانغريديون ساك. راني درت مغرفه كاكاو، نشوف اذا لا كولور مليحه، اسكو نسحق نزيد كاكاو ولا لا. دونك نخلط. جو بريفير نخلط دابور بون سباتول باش ما يطيرش كي ندير لو روبو. سينو نديرو بداو بلا فيتاس خفيفه وزيدوا لا فيتاس.
لا كولور انا هنا راهي عجبتني، مش راح نزيد لها كاكاو. اذا حبيتوها تجي غامقه اكثر زيدوا لها شويه كاكاو. وبهذه لاباط تاع الكاطو راهي واجده. هذا واش فيها كيما شفتوا سهله وغابيد. شحال قعدنا فيها 5 مينوت ميم با بوتيت توجد. Le four تكون سخنته 180 degrés bien sûr. Donc assurez-vous que les ingrédients كاع تخلطوا مع بعض. Surtout le colorant مع les ingrédients الاخرين. Alors n'étalez bien le moule. Donc عندي un moule en forme de cœur. Voilà. هكذا. هنايا سي لو بروميير ايتاج. نتوما باش يجيكم ان كاتو مليح ديروا دو فوا هاد لا كونتيتي. طيبوها 180 دوغري حتى كي تدخلوا موس داخل الكاطو طيبوه باللي نشف. انا بيان سور جبت معايا واحد واجد. دونك هامليك زوج دو كور. و عندي هادوما سي لي كوتي باسكو قطعت لهم لي كوتي باش يجيني هادوما باش نفتتهم باسكو نسحقهم في لا ديكوراسيون. الو هادوما نخليهم دو كوتي. نبدا ندير في لا كريم. نجيب ان بول لي زانغريديون تاع لا كريم فروماج فري سكر غلاس زبده و لا فاني. ديروا نيمبورط كال اروم تحبوه بيان سور. الوغ نحط كاع لي زانغريديون. نجيب لا سباتول تاع مقبل هاي ليك. نحط لو فرomage. تقدروا تستعملوا ماسكاربون، تستعملوا النوع اللي تحبوه تاع الجبن. عندي دونك 500 غرام. الوغ ندير 5 مغارف كبار تاع سكر غلاس. نقصوا زيدوا كيما تحبوا ديروا وذوقوا. 1 2 3 4 5 زبده. دونك نحطوا كاع لي زانغريديون مع بعض ونخلطوا. زبده بيان سور تكون ا تمبيراتور امبيونت. دونك تخرجوها من قبل من الفريجيدار. سينون دخلوها شويه في الميكرووند ذوبوها شويه. لا فاني اذا قدرتوا دو بريفيرونس ديروا لا فاني غوس دو فاني تجي بزاف بنينه. سينون ليكيد ولا اون بودر هاديه. ونخلط كاع لي زانغريديون مع بعض بالباتور. هاي طرشتني كامل مي بون معليش. الوغ نديباراسي هادوما سي بون ما نسحقهمش. لا كريم راهي وجدت. هذا واش فيها بيان سور تاروماتيزيوها كيما تحبوا. نبدا دوكا بلو دريساج. عندي هاد لو بابي اللي قطعته على لا فورم تاع لو مول تاعي. دونك قطعت ان كور. نجيب هذا نحط فوقه وهذا للتقديم من بعد. الوغ نجيب اون سباتول. نحط مع الاول شويه لا كريم باش يشد لي لو كور هدايا.
juste une petite quantité ماشي حاجه. نحط le premier étage تاع لو كور. اذا تكسر سي با غراف راح يشد روحو après. Voilà. Donc bien sûr كما كتشوفوا يتفتت فاسيلمون. دونك كونوا فريمون روحوا معاه غير بالعقل. نحط شويه لا كريم. دونك كونوا شويه جينيرو سور لا كريم هي اللي راح تمد الكو. هاد لو غاتو ما يسحقش تشمخوه بنين بلا ما تشمخوه. نزيد شويه ندير الوغ نروح غير بالعقل باسكو تقدر تكسر هكذا. مي بون اذا تكسرت سي با ان درام نورمال. فوالا دوكا نبدا نغطيها بكاع هاد لا كريم. لا كريم هادي بنينه وخفيفه سي با د لا كريم او بور ولا سي دو فروماج. دي فريمون خفيفه. دوكا كي تكملوا تغلفوه نورمالمون تخلوه يبرد بيان قبل ما تكملوا ديروا لا ديكوراسيون. مي كوم بون هنا في ستوديو انا با فريمون طون راح ندير لا ديكوراسيون ديريكت جوست هيستوار باش نوريلكم كومون سا سباس. بهاد الطريقه كاع لي كونتور. ما تكتروش بزاف لا كريم غير جوست باش باسكو هذا راح نفتوه ونديروه من الفوق جوست باش يلصق. دونك ما تكتروش بزاف. نحو كاع الزياده هكذا. Voilà. Ah c'est bon. دوكا هذا سي بون. دونك هذه صغيره نجيب حاجه كبيره نخدم فيها خير. ما تحقوش تفتوه بلاشواغ ولا غير بيديكم باسكو هاد لو غاتو ديجا يتفتت. نحي خاتميه هكذا. هادي لا كولور ريد فيلفت. خيرت لا فورم تاع كور على جال لا كولور روج كور. فتوه بيان. اذا حبيتو ما ديروش هكا ديروا بلو هاشوار بيان سور سي بلو رابيد. خلاص راني كملت. واش ندير؟ نحكم هدايا. نجيب هذا باش نفتت فوقه. نجيب لا سباتولا هذه نرفدو. درت له هذاك لو بابي تري امبورطون. شفتوا علاه لازم نديروا لو بابي من تحت باش تقدروا ترفدوه هكا. نجيب بابي حط بابي قدامي باش كل ما نقيس يدي بلا كريم نمسح. نحكم هاد الفتات هدايا ونبدا ندير هكذا. نلصق في كاع لي كوتي. نلصق فريمون ما نخليش ما لازمش كاع نخلي لا كريم هادي تبان.
و سي بور سا قلت لكم ما ديروش بزاف لا كريم باسكو كان نديروا لا كريم راح تبدا طيح وما تجيكمش فينيسيون شابه. نقص روحي بلا كريم دونك نمسح. مع غير بالعقل باسكو سي ان غاتو فريمون فراجيل يتفتت على بها بنين باسكو هذا البنه تاعو كاع في القوام تاعو مي واعر في الخدمه شويه دونك نروحوا له بالعقل. اوكي راني قريب نكمل لي كونتور بقى لي غير من الفوق. دوكا نحيه زياده. كنتو قادرين تنحولو بالموس هكا لي كوتي باش تمدولو لي في بومبي. فوالا دوكا نحطوه في الطبسي هذا. نقيه هكذا. الوغ دوكا انا نكمل هذا نسقم لي فينيسيون شويه نخمم مون بلان طرافاي ونولي لكم باش نشوفوا لو ريزولتا فينال بعد الفاصل ان شاء الله. عودة اليكم مشاهدينا. هاوليك لو ريد فيلفيت هارت كيك كي كملناه دونك يوالم لي زانيفرسير باغ اكزومبل لا فيت دي مير تمدوه لفوتر مير جو سوي سيغ كو راح تفرح ولا لي زانيفرسير دو مارياج. دوك نقسم لكم طرف باش تشوفوا لا كولور من الداخل. انا ما خليتوش يبرد نتوما كي تقسموه راح يجيكم شباب على هكا راح يبانوا بيان لي زيتاج. هاوليك من الداخل راكو تشوفوا لا كولور من الداخل. هذه هي ريد فيلفيت. قد ما تكثروا لا كولور روج قد ما تجيكم حمراء اكثر. وهاي ليك الحشوه اللي درناها لداخل بالفرomage. جيسبر تكون عجبتكم لا روسيت. جيسبر تسيوها. نتلاقاو ان شاء الله في حلقه جديده. سلام.